حد بيبتزني بصوري وبياخدها، وانا عايز اعمل محضر من غير ما اطلع من بيتنا في هدوء، من غير ما حد ياخد باله، علشان محدش يحس بيا. الكلام ده جالي كتير جدا من ناس كانت عايزه تروح تعمل محاضر، ولكن مش عارفه تروح تعمل محاضر نظرا لان هي مثلا الاسم بعيد عليها، او المديريه بعيد عليها، او ان هي خايفه حد يعرف بالموضوع. عندنا في طريقتين ممكن نعمل بيهم محضر في مباحث الانترنت واحنا في البيت من غير ما نتحرك، او مش مباحث الانترنت بالتحديد، ولكن نقدر نعمل بيهم المحاضر من غير ما نتحرك من البيت. الطريقه الاولى ان احنا ندخل على بوابه الشكاوى الحكوميه الموحده، ودي حضرتك بتسجل فيها، حضرتك بتسجلي فيها، وبتقدر تقدم فيها اي نوع شكوى انت عايز تقدمه ايا كان نوعها. ولكن انا خدت مباحث الانترنت كمثال، او الابتزاز كمثال، علشان ده اكتر حد او اكتر حاجه الناس بتتكلم فيها. بتدخل حضرتك او حضرتك بتعملوا تسجيل الاول على الموقع، وبعد كده بتبدا تدخل بياناتك، تفاصيل الشكوى بتاعتك، ولو في صوره من المرفقات مثلا سكرينات او حاجه بتبدا تضيفها في الشكوى بتاعتك. وبعد كده بتاخد، بعد ما تسجل طبعا كل ده، بتاخد رقم الشكوى، وبعد كده بتبدا تتابع بيها في الاسم والنيابه المختصه لحين احالتها للمحكمه. تمام؟ طبعا ده مجاني 100% من غير ما بتدفع فيه جنيه واحد. طيب ايه الطريقه الثانيه؟ الطريقه الثانيه ان انت تعمل المحضر في بوابه النيابه العامه. بكل بساطه حضرتك بتدخل على بوابه النيابه العامه الرئيسيه قسم الشكاوى، وبتدخل تقدم البلاغ بتاعك. بتكتب طبعا صفتك ان انت مقدم البلاغ بنفسك، طبعا مفيش رقم العرايض او رقم الجنح، ومفيش طبعا النيابه، فبتدخل على طول على المحافظه والاسم والرقم القومي والتفاصيل كلها بتاعت الشكوى بتكتبها كامله، وفي المرفقات بتضيف صوره البطاقه بتاعتك، وبعد كده بتدوس التالي، بيدخلك على صفحه جديده. الصفحه دي موجود فيها رقم فيزا، بتحط رقم الفيزا بتاعتك والرقم المكون من 3 حروف اللي هو او 3 ارقام اللي هو ورا، وبعد كده يقول لك هل انت موافق على ان انت يتخصم من الفيزا بتاعتك 20 جنيه، وبتبدا بعد كده يتخصم، وبرده بيديلك رقم عرايض، وبعد كده بتبدا تتابع في النيابه المختصه اللي هتتحول عليها لحين احالتها للمحكمه اللي هتصدر الحكم في الشكوى او البلاغ اللي انت قدمته. لو استفدت ما تنساش تعمل فولو لايك وشير للفيديو علشان الناس كلها تستفيد. فولو لايك واستنوني في معلومه قانونيه جديده.